كيدخل البرد وانا في تماره، الكحبه كتمشي وكتجي وما لقيت ليهاش الحل. قلتي خصو القليله في القليله من 4 ل 5 لي زونتيبيوتيك في هذا البرد، لان الكحبه كتعذبو شهور والصدر ديال ولدي عامر وما بغاش يخوى. دي بحال البيضه نعيا ناخد في الاحتياطات وديما مريض، ديما السخانه والكحبه. هادي كلها اعراض ديال الحساسيه باينه وواضحه وضوح الشمس، ولكن للاسف اكثر من 80% ديال الوالدين كيرفضوا هاد التشخيص، يفضلوا يلقاو اعذار. البرد جا قاصح، ولدي مناعته ضعيفه، الدواء ما جاش معاه، انا اللي ما درتش اللي عليا وزيد. اي طفل كتجي الكحبه في هذا البرد وما كتطلقوش او عنده الكحبه عارض ضروري لابد منها وما كيتهنى منها حتى كيدفى الحال، او مع اقل مجهود كتلقاه كيكحب او كيتصاب بالتهابات متتاليه ديال القصبات الهوائيه، او الصدر ديالو كيصفر في هذا البرد 2 و3 و4 وخصوصا بالليل. هاد الوليدات الله يخليكم ما تسكتوش عليهم وتخلطوا لهم في الدويات بدون اي فائده. علاج ديال الحساسيه متوفر وامن والنتائج ما شاء الله. في امان الله. قولوا لي في لي كومونتير واش نتوما وليداتكم كيعانيوا من هاد الاعراض او لا.